موزاييك FM، الإذاعة الأولى في تونس. إيمان شريف على موزايك FM، جديد هالليق. مرحبا ايمان. اهلا وسهلا بكم، ان شاء الله نهاركم زين. الاخضر يليق بك ان شاء الله، خضرا. عايشك، ان شاء الله يا ربي علينا الكل، وان شاء الله ديما ملمومين في الفرحة وفي الخير من غير حكايات وروايات وخزعبلات. ننصنيو مع قاسم كيفي. والله كنت نسمع انا الحقيقة في ال discussion. اش قولك؟ انا عائلة قاسم كيفي، وقاسم كيفي ربي يرحمه نحبهم ياسر، على خاطر نسخاسك على اللي عملوا واللي قدموا للاغنية التونسيه. نحترمه برشا، وان شاء الله يا ربي عائلته ربي يصبرهم وربي يصبرنا احنا، خاطر احنا زاد عائلته. احمد سعد زاد صديقي وزميلي، نحترمه برشا ونحييه ونقول له ما نشكوش معناها في ال sincérité نتاعك، انك انت غنيت للفنان الراحل قاسم كافي وصوتك معناها ما نشكوش فيه، وميسالش، c'est pas grave، معناها tu peux faire plaisir للعائلة حبا في قاسم، هما حبوك تنحي الفيديو. انا نقترح، نعرف احمد، je le connais très très bien، انسان حساس وكل، وما نتصورش. شنو الاقتراح نتاعك؟ الاقتراح هما حبوه ينحي الفيديو، c'est pas grave، ينحيها الفيديو ويقعد يغني القاسم كيف ما يسالش، معناها ماشي une vidéo باش تقلقك، والا هما فيديو باش تخليهم يشكوا في حبك القاسم. احنا نعرفوا انت قداش تحب. انت غنيت الليل اغنية شريفه فاضل. اي عندها برشا هذه. اي هذه 2013. حاجة كيما هكا. 2013. استشرتها؟ والله الحقيقة انا كيف سجلتها، وكان الاقتراح من سامي الزغلامي، كنا باش نسجلوا اغنية اخرى، يا اخي الاغنية الاخرى سجلها زميلي، وانا وقتها في الاستوديو je savais pas داخله باش نسجل اغنية ونلقاه يسجل في نفسها، donc خليت زميلي، قلت c'est pas grave، معناها موجودين الاغنيات، وخدينا اغنية الليل. والحقيقة معناها طلعت انا لمصر وحبيت نقابلها ونهدي لها الاغنيه، لقيتها في l'hôpital تعمل في opération à cœur ouvert، قدمت لها الاغنية وفرحت بها وعجبتها. هذا هو معناتها. معناها انا ما نشكش، راهو احمد سعد راهو متربي برشا معناها ومتخلق، وما ما نتصورش معناها لا fait exprès ولا باش يعمل buzz ولا حاجة، لا. اما ممكنش يطلبهم ما تحصلش عليهم، en plus معاه زاد الهاني معناها موسيقي خدم مع قاسم الكل، ماهوش عذر معناها c'est pas grave، صارت غلطه ولا هو ما تحصلش عليهم، ما يسالش، هما كان هما يحبوا ينحي الفيديو وحاجه تفرحهم، c'est pas grave نحيها. حبك القاسم معناها مش باش يغير على une vidéo معناها. تغني على اللاقمي. نغني على اللاقمي، نغني على الدقله، نغني على كل حاجة فيها ريحه بلادي من الجنوب للشمال. هذايا معاك ما فما ال buzz، فما ال buzz ديما. احنا كي نعملوا حاجة تبدا originale، انا ما نقولش buzz، انا نحب l'originalité، معناتها حاجة ما تغنيتش قبل، originale على ال buzz معناتها ما تغنيتش حتى يمكن عصير عصير التمر. لا مش عصير التمر، عصير الرمان ما تغنيش عليه مثلا. علاش ما غنيش؟ لا غناو déjà الرمانه والبرتقاله وكل شيء، وغناو على الدقله. وغناو على الدقله، ما انا دخلت للفوندو نتاع الدقله. تحب تعمل مشاكل. مشاكل non، نحب نخرج الحاجات اللي هي تو مثلا الناس يقولوا اللاقمي تابو، انا وريت للناس اللي لا، راهو اللاقمي هو عصير النخلة، وراهو يتشرب في شهر رمضان زاد يشقوا عليه الفطر، وراهو فيه منفعه كبيرة، وراهو الناس يمكن ما تعرفش اللاقمي راهو حلو، راهو مش معناتها اللاقمي المخمر هذاك كي قراص بعد يولي معناتها مخمر وكل. اللاقمي هذه على الحلو ولا على المخمر؟ لا انا نحكي على الحلو والعسل اللي كيفي. d'ailleurs في l'émission جبنا اللاقمي، تحية لكل اهالي الجنوب التونسي، ونشكرهم انهم ساعدوني باش نكتشف كيفاش يخرجوا اللاقمي، شنو المنافع نتاعو، انواع اللاقمي. فما اللاقمي خسارة انه اللاقمي الحلو ما يتسوقش معناتها من قبل. انا تمنيت انه يكون في بلاصة الروزاتا في العروسات، اما هو ما يصبرش. en plus راهو كي باش تطلع اللاقمي يعني تحجم الشجرة، معناتها ما نقولوش تخسر الشجرة، mais تقطعها الشجرة، تحجمها باش تخرج لك اللاقمي. اما هذا من لا يمشي. وحاجه اخرى زاده فرحانة ياسر ياسر اللي كلموني مهرجان جابس للسينما واختاروا اللاقمي باش تكون في اختتام المهرجان. هيا به. donc c'est un honneur pour moi انه le message وصل، والناس الجنوب فرحانين و ils sont fiers de moi، وانا نقول لهم بلادي نهزها على راسي، ومن زي من contenu، من انا خايف عليك، من حب. خايف عليا من اللاقمي؟ ما تخافش. خايف عليك من هبالك ويمشي يهزك. لا، هبالي مادام فيها فن، مادام ما تخافش عليه. الفنانات اللي لعبوا بال buzz احيانا كيما واحد يلعب بالنار، احيانا يتحرق به. la différence اللي انا ما نلعبش بال buzz، انا je cherche l'originalité، و l'originalité الناس يسميوها توا buzz. اي، هذيك هي. انا نسميها originalité. هي من روبة الجونة. نحب يا خويا، ça fonctionne و ça donne un résultat، محلاها. بعد تخاف في وقت من الاوقات. مادامني ناخذ وقتي. كيما اللي يلعب بالنار. لا، انا ما نلعبش. هكا. justement، انا ما نلعبش، كل ما نخدم حاجة نخدمها بقلب ورب، بحب وبرشا recherche. بربي باش نسالك، شكون اقوى في ال buzz، انت ولا منال عمار؟ انا ما نجمش نقيم. شكون اقوى؟ شكون اقوى؟ شكون؟ منال زميلتي و ما قلتلكش عرف لي منال. لا لا، ونحبها برشا ومنال ما نقولش انا ال buzz. منال غنيت مثلا غنية عرسي نجحت لها، محلاها، والناس يغنيوا فيها، معناها مانيش نرى في وجه مقارنة ولا. منال تقول انا ملكه ال buzz. هي ترى روحها كيكا، je la respecte et c'est très bien، انسان يرى روحه محلاه. وانت ملكه اخرى ولا وصيفه ولا؟ انا مانيش ملكه، انا فنانه. لا، انا فنانة يحبوها الناس، je suis très modeste، ما عنديش la folie de la grandeur. هذا ما يمنعش اللي منال modeste. زاد هذا تواضع مغلوط، وهذايا معناتها تصنع التواضع، وهي قمة الغرور. انت تعرفني، لا، انت تعرفني، لا لا والله، لا لا والله لا، انت تعرفني هادي. ربي يكون في عون راجلك كيفاش مستحملك. هذاك اللي خلاه يحبني، هو يحب امراة originale وتمناها وقاعد يستنى في حياته الكل. معناتها هو قاعد يستنى في حياته الكل. اي، عمره ما قال المراه، عمره ما قال المراة باش ناخذك ولا باش نخطبك ولا وعدها بحاجه، ولا خاطر ما لقاش اللي هو يلوج عليه. هو il est très calme، très zen، معناتها intellectuel. شو عملت له باش المشكلة اني انا ما نعملش. البخوخ. لا، spontanéité نتاعي هو شافها قبل، معناها شافها à travers une photo، وقالها d'ailleurs، قال انا شفتك نازله وكانك جاية من 2050، معناتها avant-gardiste وشيء. نحب الحياة انا هادي، je m'aime زاده. توا بعد اشهر من العرس تتعاركوا؟ لا. جمله. فما couple ما تصيرش. ما نتعاركوش، تعرفش عليه ما نتعاركوش؟ خاطر خذينا وقتنا، ما quand même ماناش عمرنا 20. انتم عرسكم خطيفه. اي، ماناش عمرنا 20 باش نقوموا نتعاركوا. هو راجل رزين بعقله. العرك ما عنده حتى علاقة بالعمر. non، ما تعاركناش، لا. جمله، ما تختلفوش. نختلفوا اي، اما نتعاركوا لا. نختلفوا اما هو يقنعني بعد بوقت، يفسر لي علاش هو قال رايه في الحاجة هذه، وانا كيف كيف. كيف هو مثلا حاجات هكا ما يفهمهاش بالقدا في تونس مثلا، نقولها له، نوريها له، ويقول لي. انت كنت تتمنى باش تاخذ مصري؟ البنة هو انه مش مصري برك. شنو هو؟ هو مصري تونسي فرنساوي، امه elle est sfaxienne، بوها مصري، وهو مولود وعايش في فرنسا. donc الخلطة هذيك خرجت حاجة ياسر محلاها، معناتها trois cultures différentes. هو رجل احلامك؟ oui. معناتها رجل اعمال ثري؟ لا، ما نغزرش انا رجل اعمال ثري. او ايش تبدا في لا لا، بالرسمي. الفلوس مهمه. اي، اما الحمد لله يا ربي، معناتها انا زاد معناتها ma position وقيمتي في بلادي، مانيش معناها وعائلتي وكل معناها مستوره، الحمد لله. اما انا غزرت، لا، غزرت حبيته على خاطر هو يحب ياسر والديه، ووقتنا هذا باش تلقى الامان صعيب. معناها كي شفت انا انسان حنين و cartésien فرد وقت، ما تلقاهاش، راهو صعيبة هادي. معناها خاطر انا ريتني حنينه منظمة بالناس اللي دايرين بيا، اما انا réellement كان كما قلت انت كانت تسيبني معناها حاجة بحر. شو نسيبك انت؟ هكا رابطينك وهاك عم في ال piscine وهاك لبست الروبه وهاك. محليها كي انسان يلقى انسان. كيف يشوفوا مدامك معناتها ما يحكي لك شيء، ما يقول لك شيء؟ لا، خاطر ما تناقشتوش، معناتها يفهمك. يفهمني. هو انا ماني نعرفك من لا، هو فهمني، عادتي علاقتي بك وخي انت. ما فهمتك، ما فهمتك. هو فهمني، يعرف اللي انا معناها مجنونه. مش مجنونه، هو ما يراش هكاك مجنونه، يقول لك c'est une femme sincère، معناها عبقريه. elle ne camoufle pas ses émotions. فما ناس يبداو سعداء وشادين رواحهم، انا كي نبدا فرحانة نبدا نضحك ننقز. ترمي روحك في ال piscine؟ اي، ça m'arrive، اي، ça m'arrive. محليها، معناها ما عنديش قيود مع نفسي من داخل، ما نعيشش انفصام. مع هو نقول وافق شن طرقه. لا لا، الحب هو اللي غلب وخلى التوازن، الميزان مو مرة يعمل هكا مرة هكا، خلى الميزان يقف. والوقت يقف وكل شيء يقف في اللحظة ذيك. اول حب في حياتك هو الحب الكامل المتكامل اللي فيه عمق وفيه اغزلي في عينيا ومنقص من الشعر من الواحد. اول حب في حياتك. اي. واخر حب. اي مش اخر حب. تعرفش علاش؟ خاطر ربي يقول المال والبنون زينة الحياة الدنيا. كان فما حب باش يفوتوا شوية، c'est bien l'amour de mon enfant. فما حويجة؟ ان شاء الله ربي يسهل. تحب الأمومة، الشعور هذايا؟ أنا بطبيعتي أم، ونحس الأمومة مع الصغار كي نراهم. راك عملت فيا راك. والله نحكي معك الحقيقة، ادخل شوف ال profil نتاعي تلقى الصغار. نقول لك أنا أم. أم أي أم الولاد أختي، أم ولاد أخواتي. أنت ما خاطر كي تقول لي أنا أم نبدا نقول لك لا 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 أنا أم في بالي عندي scoop. لا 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 عندك scoop، عندي برشا صغار ولاد أختي ونحب ياسر الأمومة معناها. أنا أمي أم وطفلة وكل شيء، لازمني نعيش هذوكم. je me prépare للأمومة الحقيقة. فما حويجة؟ إن شاء الله ربي يسهل. باهي نفرحوا لك معناتها. ان شاء الله ادعي لي يا ربي. احنا قايمين بالواجب. توامة ان شاء الله توامة ان شاء الله يا رب ان شاء الله. تقسموا قسمة. انا امي احنا في العائلة عندنا التوامة، راه déjà عندي خواتي توامة، ماما توميه. ان شاء الله يا رب. ان شاء الله يا ربي. يا رب هكا نحطهم لك في وجهك. عليه يطلعوا فنانين. ان شاء الله يطلعوا فنانين وقتها باش تحطوا في وجهي بالحق. كان ربي عطانا طول العمر. عايشك. به الغنايه normalement لازمها تتصور clip en cours وفكره très originale عمرها ما صارت. يا ستار استر. عمرها ما صارت. يا ستار استر. الفكرة réellement عمرها ما صارت. لا لا ما تخافش، باقي باللطف. انا نخاف عليك وعلى المشاهدين وعلي. لا لا ما تخافش. وين باش تهزنا؟ باش نهزكم للاقمي، للمنبع، للصحراء وللارض الطيبة الكريمة اللي حتى تجيها الشمس والناس سخانه تحرقهم. باقي فما شبوبيه. باش نمشيو للجنوب التونسي. باش تصور في الجنوب التونسي ان شاء الله. به علاش الغنايه والكليب ما خرجوش فرد وقت؟ خرجت l'audio قبل. هذيك استراتيجية جديدة باش نشوق الناس باش يستوعبوا الغنايه ويفهموها ويشطحوا عليها ويشيخوا عليها، ومن بعد باش نوري هذيك c'est l'originalité في التصوير d'ailleurs. وفي التسويق قد تكون تعمل في test، اذا كان العباد ما عجبتهمش ما تصورهاش، ما تخسرش عليها. تنجم تقول هكاك مثلا، تنجم اي هكا نجحت الغنايه الحمد لله. كان نجحت و ça va وشخروا عليها العباد مصورة. الناس الكل تغني فيها، حتى في العروسات بديت نغني فيها. في الناس تبعث لي كل واحد يقول لي لا لاقمي جابس خير، لاقمي توزر خير، لاقمي محلاها. انت ذقت لاقميات الجنوب الكل؟ pratiquement اي. ابن لاقمي بالنسبة لك انت تبقى ديما مسالة نسبيه هي، اما ابن لاقمي بالنسبة لك؟ ما نجمش نقول ابن لاقمي. علاش؟ لا او علاش؟ خاطر انا ذقت انواع، ذقت اللاقمي البصر، ذقت اللاقمي الخوات، ذقت هو نوع نتاع الدقله، ذقت اللاقمي كنتيشه، يعني انواع. اما الابن بالنسبة لك انت؟ الابن هو كي يكون بارد، يعني كي خرجوه يبدا بارد. في هذوما الكل شنو اللي شربته قلت هذا الابن؟ اللي وقتها احنا صايمين وعندنا مهرجان في قبلي ودوبا ما جابونا direct اللاقمي، وقتها حسيته ابن لاقمي على خاطر احنا عطشانين نهار اللي خذيته في قبلي. اللي خذيناه في قبلي. في قبلي. باهي غنيت على ولد عواطف. مش فكرتي، فكرة سامي الفهري. اسمع واعداد هادي دعاية. ومادام غنيت معناتها متقبلتها الفكرة معناتها. انا ديمقراطية في الفن راه، خاطر نمن تغشش عليك. لا انا نمن انه جهدك يعلاف. ما يسالش اجا غني مرحبا بيك، اما ان شاء الله تداوم. كاني ظاهره تمشي على روحها، وكاني صح تستوي روحك وتغني بالكدا وتبدا تحسن في نفسك وتشد ثنيتك يا اخي انا كي خذيت اوسكار في مهرجان الموسيقى معناتها كهوسه هي وليت star. ليه؟ بعد بدات الخدمة والالبومات والغنايات ومن الاول قالوا نجاح على الله صدفة، وبعد نجاح مولا شاش صدفة، وبعد يراه يموت صدفة، بعد اكربد اغنية خاصة، وبعد اللاقمي، وبعد يعني كي تتواصل هذاك النجاح، مش كي تعمل حاجة تغشش عليك. ما ça me dérange pas. شفتو؟ شفت، انا نشوف كل شيء هادي نعرف، اما mes réactions هذاك اللي يعجبني فيك. مش محسوبين، انا je suis positive. كي شفت قلت؟ قلت le message bien reçu. انت حبيت توصل message. انت حبيت توصل message وانا بلورته بطريقة انه يخلط bien déterminé، parce que انا من اهل الفن، انت اعلامي bien sûr. انت تتسمى كورت بيه ولا عواطف كما قلت في الغنايه؟ مش انا، مش كلماتي، donc ما نجمش. انا انسانه professionnelle، مدوا لي غنايه في قالب jeu، je joue le jeu معناتها. اعتبرك سرقت له غنيته راهو. ما يقلقش. حقوق شنو هي؟ الملكية الادبيه. حقوق الملكية الادبية تلقاوها عند الحوار التونسي. اتهمك بالنفاق. ça me dérange pas. هيدي برشا اتهامات جاتني، ما انا مش ما يهمنيش، يعني هكا متكبره ولا non، ما يهمنيش، خاطر الهدف نتاعي هو اللي يهمني. مركزه على روحي، كما في ال course تغزر ligne اللي بجنبك éliminée d'office، انا ديما به. ديما نخدم يعني. راجع للجنوب زاد الجابس. الجابس لاختتام مهرجان السينما. مهرجان الفيلم العربي. فما حاجة مهمه، شفتك في ولدي. تميزت. كنت نتمنى نشوفك في رمضان في سيت كوم ولا في مسلسل. انا خاطر مازلنا كي كمان صورنا فيلم نورة تحلم مع الفنانة القديره هند صبري ولطفي العبدلي والمخرجه هند بوجمعه، donc هكا ناكل في روحي، نستنى في الفيلم وقت يخرج. اما التلفزة زاد حاجه نتصور تقرب الصورة نتاعك كممثل للناس بشكل كبير. كي يجيني اقتراح يمسني بالقدا ما عنديش حتى مشكله. جاوني اقتراحات، ما نقولش انا خير من الاقتراحات اللي تقدموا لي، اما خاطرني تدخل للتجربه السينمائية تولي محسوب عليك كل شيء. الله الله. en plus الله. ثقه، تعرف ثقة في شكون وحبا في شكون. هذوما ربع ساعة تمثيل. حبا في l'équipe اللي انا مدوا لي يديهم وحطوني على السجاد الاحمر. قالوا لك رد بالك على روحك. ما نعمل حتى حاجة لما نشاورهم، مدام دره بوشوشه. قالوا لك رد بالك. قالوا لي رد بالك، ما تعملش n'importe quoi، وانا قلت لهم OK ونشاوركم في اي عمل. به نبدل عليا راك. مزيانه. اي. بالحق. أي. تحية كبيرة لفخر Beauty Center اللي هو قايم بالواجب. ماشي، طبا نوجه لهم تحيه. اخصائيين تجميل. ليه؟ non. ما بدلت شيء؟ عاد هزني، عمل لي contre-visite، عرفت؟ ظهرت لي مبدله. فما PRP الساعة ظاهر ذيك عيط بابا. تصدق؟ اي. والله العظيم ما فما حتى شيء. حقيقة تحب نكذب عليك؟ بوتوكس لا او فما؟ انا ما j'ai pas le droit هادي باش نعمل بوتوكس. ممثله. خاطر لازم وجهي كله يكون expressif. اعطيني هكا. ها موجود كل شيء. وجبين؟ كيف كيف. كله هكا خدود خدود. هذاك يعبر لك على يعبر. على ال vécu يعني. والجسم ما فماش نحت شوية واحد؟ non plus، je fais du sport. نشرب الماء. مش الماء كهو، الماء والقارص وال gingembre tous les matins، وما نشربش السكر. قهوتي ديما sans sucre، قهوة بالحليب ما نشربهاش، ديما café noir. في الليل ما نتعشاش. شنو تحب اخر؟ وناكل ياسر سلايت. فيك تضحك، فيك تضحك. من عند ربي. الحمد لله نعمة. وأما بنعمة ربك فحدث. ونعمة بالله. به. حاجة أخرى، كي يبدأ الإنسان مرضي والديه، ربي يعطيه نور من غير لا. يبدا قلبه باهي يخرج على برا. الحمد لله. انا هيدي تعرفني انت، انا ما نحب الناس ريت توا تجيب لي اي حد قال فيا اي كلمه، عمل لي اي حاجه، نبوسه ونقول له ميرسي اللي علمتني، ميرسي اللي تكلمت عليا وشهرتني. كان فما شخص نحب نشكره ومدينة ليه quelque part في نجاح في اغنيه، c'est bien امينه فاخت، نشكرها اللي سجلت الغنايه بعد ما خرجت انا على الله، خاطر هي elle a boosté الغنايه. يعني انا عمري من كيفاه؟ يعني انا وقت خرجت غنية على الله، صحيح عجبت الناس. أم انت خرجتها وقتها بحيله؟ non، ما نعرفش انا اللي هي خاطر امينه تغني فيها في الحفلات. انا ما نعرفش، كان جيت حاضره راني قلت لك. هات لي انا وانا حاضره في الحفلات. وانا نقول لك يعلموك خاطر عندك تمشي تسجل. تصدق ولا ما تصدقش؟ نصدق. باهي، فما شكون موجود تنجموا توا تطلبوه اللي هو نسجل انا في الغناء، عدلان قروندير، نحييه ونقول له ميرسي على وقفتك معايا في كل غناياتي، كل نجاح في اغنية كان وراها عدلان شقرون. نحب نقول له merci beaucoup، ربي فضلك وان شاء الله يا ربي اللي قادم احسن. عدلان شقرون نواف في الاستوديو ومعانا شركة افريكا كاسيت و les membres نتاعها، مدوا لي غنايه وسموها لي بصوت الفنان بالقاسم. بالقاسم بوقنة. وقلت لهم باقي ما نصدقش، اطلبوه لي. طلبوه وقالوا له فما une jeune باش تغني غنية على الله. قال لهم ما فماش مشكلة وخليها تغني معناتها وربي معاها. il a été معناها فرحان وكل شيء. خلصتوا؟ ليه، خاطر هي غنية تراث وهما الشركة اللي معناها خداو وسجلوا لي الالبوم الكل، يعني لا خلصت عازفين لا انا خلصت، معناها خرجنا الالبوم والشركة هي اللي enregistré وتكلفت بكل مصاريف الالبوم. donc بعدين وقت اللي خرجت انا الغنية بعد كلمني سامي معتوقي قال لي مين رانا قاعدين نسجلوا في على الله. كنت راقد، فرحت يا هادي قد فرحت، قلت c'est un soutien، معناتها فنانة كبيرة وتاريخها كبير وصوت رائع اكثر من رائع، تعلمت منه مليانة صغيره. la spontanéité اللي فيا ماخوذة من امينه فاخت، حقيقة نقولها، اكل كنت مغرومه ياسر بها وبتلقائيتها. انا نكون ديما مدينة للشخص اللي قدم لي، حتى كان الناس تراه concurrent ولا نقول فماش وجه مقارنه، لانه انسانه فنانة كبيرة معناها elle a donné énormément للفن التونسي، و normalement اليوم راهي هي في العالم العربي number 1. الحقيقة هذه معناتها مسيرتها ماهيش كيما قيمتها الفنيه، normalement راهي في روتانا. donc انا مدينة لها اللي هي صوتها خلاني نحس شو معناتها ملحم بركات، صوتها خليني نحس شو معناتها تغني ام كلثوم بطريقتك، شو معناتها الغنية تاخذها تعجنها وتخرجها باسمك بلونك. لطيفة العرفاوي اضافت لي الكثير، كي نسمع interview ات انا تعلمت هادي، ما جيتش هكاكا ولا نتكلم بطريقة معناها هكا زعما انا، لا انا ما حد شيء، انا اليوم سموني الناس وردوني اسمي ايمان شريف. لطيفة العرفاوي شربتها شربين، نتفرج في les interviews نتاعها والرزانه نتاعها كيفاش تتكلم. وقت اللي تحكي على عبد الوهاب محمد كيفاش مشيت وقابلت وتغني في ام كلثوم، قال لها لطيفة انت لو عايزه تعملي اسمك غني اغانيكي. انا خذيت الكلمة هذيك وصنعت منها ايمان شريف كربد وكذا وكذا. donc اليوم علاش عرك؟ بالعكس، انسان اضاف لك في مسيرتك، حتى ولو هو يرى في روحه ما قدم لك شيء، ما انت خذيت منه. donc النجم اليوم تقول له ميرسي وشكرا. peace and love، اليوم نكملوا. peace and love. ايمان الشريف، يعطيك الصحه، شكرا لك.